اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم ربنا لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم ربنا لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد أنت الحق وقولك الحق وكتابك حق والنبيون حق ومحمد حق والجنة حق والنار حق وأنك تبعث من في القبور. لا إله إلا الله الحليم الرشيد. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك اللهم لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي بالحق سبحانك ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وضياء أبصارنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته والعمل به آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. اللهم اجعلنا ممن يقيمون حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيمون حروفه ويضيعون حدوده. اللهم اجعله هادينا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله اللهم الوارث منا ولا تجعل اللهم مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة هي دارنا واجعل الجنة هي دارنا واجعل الجنة هي دارنا. ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. عز جاؤك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت يا رب العالمين. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا ميتا ولا شهيدا من المسلمين إلا رحمته ولا غائبا ولا أسيرا إلا بالخير إلى أهله رددته ولا مريضا إلا شافيته وعافيته.
اللهم ربنا ولا ظالما إلا قصمته وخذلته، ولا مظلوما إلا نصرته وأعنته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجلادل والتراب وحدنا، ما لنا سواك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، اللهم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا، واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم إن لنا إخوانا مستضعفين، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم إنهم مغلوبون فانتصر لهم، اللهم إنهم مغلوبون فانتصر لهم، اللهم إنهم مرضى فاشفهم، اللهم إنهم جوعى فأطعمهم، اللهم إنهم عطاشا فاسقهم، اللهم إنهم حفاة فاحملهم، اللهم عليك بعدوهم وعدوك، اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم، اللهم وأرسل الصواعق عليهم من فوقهم، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا، لا تغادر منهم أحدا. اللهم أنت قلت وقولك الحق، قلت ادعوني أستجب لكم، ها نحن ندعوك رافعين كف الضراعة إليك يا أرحم الراحمين. فلا تردنا بعد الدعاء خائبين، ولا من رحمتك مطرودين. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك مما سألك منه عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذ بك اللهم مما استعاذ منه حبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا فلا تردنا بعد الدعاء خائبين، ولا من رحمتك مطرودين. اللهم لا تحرمنا من نبيك الشفاعة، واجعل التقوى لنا أربح بضاعة، وآمن خوفنا يوم تقوم الساعة، وامنن علينا بالنظر إلى وجهك الكريم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم ربنا وتقبل أعمالنا، اللهم يا رب العالمين استجب اللهم دعاءنا، واقبل اعتذارنا،
وتقبل رجاءنا، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.